Bonjour les amis، حنا في quartier Val Fleuri. اليوم غادي ن présenter لكم واحد appartement témoin في واحد ال projet de haut standing. يلا معايا تشوفوا ال témoin ديالو. هذه هي l'entrée ديال la résidence اللي كتجينا مشمشه، فيها deux façades في كاع les appartements. هذه هي l'appartement témoin اللي ما شاء الله كما كتبان لكم، la suite parentale ب la finition ديال الباركي، كاين les spots، les LED avec dressing et salle de bain اللي كيجينا فحال هيدا ما شاء الله. Bien sûr جليج متر 20 على 60، جليج كبير. هذا هو salle de bain الثاني اللي تا هو كيجينا ب les LED، ما شاء الله la finition. بالنسبة هذه هي la cuisine، ما شاء الله كتجينا bien équipée. Offre les amis، هادي كتباع هيدا بهاد الفراش هذا غير ب140 مليون. اللي غتاخدها هايدا كما كتشوفها، المساحة 85 وكاينة 63 متر وكاينة 95 وكاين حتى 120 متر. كنتي intéressé ما عليك تواصل معنا في هاد النمرة هادي. Les amis، راه كنحاول انا و l'équipe نجيبو لكم احسن finition مع احسن ثمن في احسن quartier. Donc انت ولا انت عندك شي appartement ولا شي عقار بغيت تبيعو، ما عليك تواصل معنا. كان معكم امام راني، تهلاو.